يا مساء الفل عليكم. يا جماعة، الوضع دلوقتي في حتة تشجيع الكورة، الناس اللي بتحب الكورة، الناس اللي بتشجع، الناس اللي كانت فرحانة جدا وبتفرح بشكل جنوني، الوضع اتغير. يعني بعض الأحداث اللي موجودة دلوقتي وتعاطف مع إخواتنا المسلمين في الظروف اللي بتحصل، الناس طباعها اتغيرت، وضعها اتغير، وكلامي بخص الكورة. يعني الناس ما بقتش تفرح الفرحة اللي هي في ناس ما بقتش، بقت يعني ما بتفرجش خالص، مقاطعة تماما. وشايفة وكل واحد بنسب، يعني في اللي بيتفرج ولكن ما بقاش حماسه وفرحته زي الأول. يعني بالذكر مثلا فوز الزمالك بالبطولة الأخيرة الكونفدرالية. ليا بعض الأصدقاء الزملكاوية هم كانوا مجانين كورة، كانوا فرحتهم رهيبة. الوضع ما بقاش زي الأول، هم مش يفرحوا قوي. وانا شايف الموضوع ده نسبي. يعني الناس بتحاول كل واحد يعمل اللي عليه، وشايف ان كل واحد بيأدي دوره بما يليق بظروفه. في اللي بيقاطع، في اللي خلاص الوضع ما بقاش زي الاول، في اللي مش قادر يفرح. يعني انا اعتقد بتتفرج، في ناس بتتفرج، في ناس مقاطعه تماما، وفي ناس بتتفرج، في ناس بتتفرج، ولكن الفرحه والحماس ما بقاش زي الاول. واعتقد انا بقيت من النوعيه التانية دي، ان انا ممكن اتفرج على كوره لان احنا بنحب الكوره، احنا طلعنا مدمنين كوره، يعني بنتفرج وكنا بنلعب فالوضع اختلف. يعني الوضع بقى في الكوره غريب شويه. حتى الفيديو الاخير ليا ان انا ما يعني انا بقى لي فتره، والقناه دي كنت اعملها للكوره، ما بقتش اتكلم عن الكوره. حتى الفيديو الاخير لما اتكلمت على جمهور الزمالك وفرحتهم، بتكلم على الفرحه، يعني طريقه فرحتهم. ولكن انا حتى حماسي قل، يعني ما بقتش اتابع كل المباريات، ما بقتش اهتم بالكوره قوي، ما بقتش اعرف المواعيد قبلها. الوضع غريب. حتى الفيديو دوت انا هتكلم فيه على نقطه تانية خالص، يعني نقطه مثلا الاحتفالات بالتتويج، وخصوصا بعد اللي حصل في الماتش نهائي الكونفدراليه بتاع الزمالك ونهضه بركان، وسوء التنظيم والشغب اللي حصل والجزاءات اللي حصلت على الزمالك. مفيش مشكلة ان انت واحد زي شيكابالا يفرح مع اسرته وابنه وهو اي واحد بيبقى عايز يبين لابنه ان هو فخر يعني. كل اللعيبة بتنزل اولادها وبتصور معاهم والكلام دوت، ولكن هي الفكرة في التنظيم. يعني انا مش شايف ان شيكابالا عملها بشكل فج شوية، هو عملها عادي خالص، ولكن الحركة او الطريقة ان هو يسلم الكاس قبل زمايله او ايا كان. اوباما لما خد الكاس وجري مسافة بعيدة قوي عشان يسلم، يتصور مع زوجته، كل ده جميل، ولكن الطريقة بس هي اللي اختلفت، وده سببه عمل عقوبات على نادي الزمالك. الوضع يعني خلى الوضع، بقت الفرحة جوه الإدارة والنادي مكسورة شوية. طيب نرجع للأهلي. الأهلي هنا كالعادة هو بيحاول، يعني معظم بطولات الاهلي تنظيمها كويس جدا، تتويج الاحتفال رائع وممتاز، ولكن اعتقد المره دي لو ان شاء الله في نصيب والاهلي فاز، الوضع هيختلف تماما. هتلاقي تنظيم باعلى مستوى، هتلاقي اداء يعني، ودي انا بعتبرها يعني منها مكايده. عن الاهلي طول عمره بيشرف الكره المصريه وبيشرف نفسه، والاداء بيبقى يعني في التنظيم والطريقه ممتازه جدا، وبيشيد بيه كل العالم وكل اعضاء الفيفا. فدلوقتي والاتحاد الافريقي طبعا هو الاساسي يعني. فدلوقتي انت الاهلي بدأ في حتة الخوف من اللي حصل، فبيحاول. يعني انا كان في فيديو او صورة للخطيب نازل بيتفقد استاد القاهرة قبل التمرين الرئيسي حاجة كده، وبيبص على المداخل ومش عارف ايه وبتاع. فاعتقد هو لا اما خوف لا اما مكايدة، كفرقتين دايما ضد بعض للتنافس. فاعتقد ان هم هيهتموا قوي، وهيهتموا بزياده على موضوع التتويج وعلى موضوع الصوره اللائقه ان شاء الله بعد فوز الاهلي. ولكن سيظل مع رجوع الجماهير للاستاد، هيظل ان في ناس من محبي الكوره ومن اساس تشجيع الكوره للاهلي والزمالك بقوا مختلفين
كليا وفي ناس مختلفة جزئيا، والوضع ما بقاش زي الأول في التشجيع. ولذلك يعني نتمنى الصورة تفضل كويسة، وأتمنى كل الفرق تؤدي ما عليها من اتجاه إنساني قبل ما يكون اتجاه كروي أو سياسي أو أيا كان. وأخص بالذكر الجمهور تونس اللي عملوا في المدرجات بتاعتهم والتيفو اللي عملوه حاجة رائعة وحاجة جميلة وحاجة ما بإيديهم إلا حركة إنسانية عملوها. طبعا في مصر ممنوع دخول السياسة في الكورة والكورة في السياسة والكلام دوت، والكل بلد ليها طباعها والكل بلد ليها حريتها وكل بلد ليها طريقتها في التعامل مع الأحداث. فأتمنى فوز الأهلي، وأتمنى التتويج بالبطولة ال 12، وأتمنى الماتش يليق والتتويج يليق بقيمة مصر وبقيمة النادي الأهلي، وإن شاء الله تكون مباراة ممتازة. وأنا أعتقد إن في كتير من الجماهير مهما كان التحذيرات والشدة القانون، ولكن أنا حاسس بمفاجأة هتحصل النهاردة في مدرجات الأهلي. سلام.